أنا والبيبي. إيش ذنبي إذا حبيته هو مجوز صاحبتي؟ كان فيكي ما تزرع الشك بقلبه. قتلتني، نزعت لي حياتي. لا لا لا. بعد كل شي عملته بكرهها لوداد. لا لا، بعد ما قتلتيها يا سوزان. بتعرفي إنه أنا ما خصني، ما خصني بموتها. كيف غمار رح ينتقم؟ بعد ما قتلتيها يا كلبة. أعطيني المسدس. بدي يقتلني. 5:30 تالت شهر رمضان الكريم، 10:30 المساء على ال MTV.